التنمر يعد من أخطر المظاهر السلبية اللي بتستهدف فئة الأطفال، وخاصة في الدول الغربية. وفي إحصائية نشرتها منظمة اليونسكو بيّنت فيها إنه 1 من بين كل 3 أطفال حول العالم بيعانوا من مشكلة التنمر والعنف في المدارس. وكلنا على دراية بالتأثيرات السلبية اللي بيزرعها التنمر في قلوب الأطفال، من رهاب اجتماعي وعدم ثقة بالنفس، وحتى وصل الموضوع إلى كره التعليم والدراسة. ولكن هل ممكن إنه التنمر يحول طفل بعمر 14 عام إلى قاتل متسلسل؟ للأسف إنه الإجابة على هذا السؤال نعم. وهاي الحادثة حدثت بالضبط مع الطالب الصربي كوستا كيكمانوفيتش، الطالب اللي قام بقتل 8 من زملائه في إحدى المدارس في العاصمة الصربية بلغراد بسبب إنهم تنمروا عليه وكانوا بيضربوه بشكل مستمر. فكيف ومتى وليش قام هذا الطالب بقتلهم؟ أنا مازل غويري، وخليني أحكي لكم اليوم عن الطالب الصربي كوستا كيكمانوفيتش اللي قام بقتل 8 من زملائه. So a terrible development that's happening in Belgrade, Serbia, an elementary and middle school. And according to witnesses, police reports, families, they say that a student at the school, 14 years old, كوستا كيكمانوفيتش اسم انتشر بشكل جدا كبير في الآونة الأخيرة، وكل وسائل الإعلام كانت تتكلم عن طفل بعمر 14 عام قام بقتل زملائه في المدرسة. فمين هو كوستا وإيش قصته بالكامل؟ كوستا كيكمانوفيتش هو طالب صربي يبلغ من العمر 14 عام، ويعيش برفقة عائلته في العاصمة الصربية بلغراد، وكان هو الابن الأكبر لهاي العائلة. كوستا كان طالب خلوق ومهذب، وأيضا متفوق دراسيا، وبعيد كل البعد عن أي عمل يتعلق بالعنف أو حتى بموضوع الجرائم. وكان مثل أي إنسان آخر بعمره على هذا الكوكب، بس المختلف عنده إنه كان ضحية للتنمر والعنف من قبل زملائه في المدرسة. كان يتعرض للتنمر بشكل يومي بسبب شخصيته الهادئة والمنعزلة اجتماعيا عن باقي الطلاب، أو بمصطلحنا العام ما كان من طرازهم وجوهم. في بداية الموضوع الأمر كان عبارة عن مناوشات كلامية وتنمر لفظي فقط لا غير، ولكن للأسف أن الموضوع تطور لاحقا، وصل إلى حد الضرب والعنف الجسدي. وزي ما بتلاحظوا بالفيديو المعروض أمامكم حاليا، أنه زملاء كوستا قاعدين برشقوا الحجارة عليه، مع أنه كان في وضعية صعبة داخل الماء. لكن هذول الأطفال عقولهم متحجرة وبعيدة كل البعد عن التفكير المنطقي. المسكين كوستا كان يتعرض لجميع هاي الأشياء يوميا وبلا توقف، حتى أن الموضوع تطور لاحقا وأثر على مستواه الدراسي، بعد أن كان طالب متفوق دراسيا ورافع راس أهله بالعلامات. لكن هذا التنمر وعمايله، وعشان هيك دائما بيشددوا عليه وعلى خطورته في المدارس. المهم بعد فترة كوستا بدأ يحس إن الموضوع زاد عن حده ووصل إلى الحد الذي لا يطاق، فقرر أنه يتوجه إلى مربي الفصل الخاص فيه ويحكي له كامل القصة بالتفصيل. المعلم لما سمع كافة تفاصيل القصة ما انصدم وما أعطى أي ردة فعل أبدا، ظنا منه الأمر مجرد تنمر بسيط جدا. ولكن زي ما تقولوا سلك لكوستا وصار يحكي له ابشر من عيون الثنتين، أنا راح أحلل لك المشكلة بالكامل وصدقني راح يبعدوا عنك. وطبعا ما أقولكم عن شعور كوستا الداخلي اللي كان سعيد جدا، ظنا منه أنه المشكلة راح تنحل. ولكن للأسف أنه هاي المشكلة ما انحلت أبدا، بل حتى أنه الأستاذ ما تكلم مع هذول الطلاب أبدا، قال هذول مجرد طلاب بمسحوا مع بعضهم وانت مكبر الموضوع بزيادة. وانتظر كوستا يوم، يومين، 3 أيام، 4، 5، أسبوع، أسبوعين، الأمر كان بدون أي نتيجة، وما لاحظ وجود فرق أبدا، بل حتى الطلاب صاروا يزيدوا من الأذى اللي كانوا يسببوا له كوستا.
هون اجا كوستا قال خلاص انا زهقت من هاي الحالة، خليني الاقي حل واخلص من هاي المعاناة، على الاقل خليني ارجع مستواي الدراسي اللي انحدر بشكل جدا رهيب. ففكر فكر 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 وعرف انه ما إله الا حل وحيد، وهو الحل الاول اللي لازم اتخذه من البداية. قرر انه صارح اهله بكل اللي صار معاه بالتفصيل، ذهب عند والده وشرح له كل اللي صار معاه. الأب لما سمع تفاصيل القصة من الابن أكيد وبلا شك إنه شعر بالأسف الشديد على ابنه، وعرف إنه الخيار الأمثل اللي لازم يتخذه في هاي الفترة إنه يقوي شخصية الابن ويزيد من ثقته بنفسه، أو بالأحرى إنه يحتويه ويتقرب منه ويصير كأنه صديقه المفضل وليس والده أبدا. والخطوة الأولى عشان يبدأ بهذا الإشي انه يعلمه على اشي يفرغ في طاقته وبنفس الوقت يقوم بزيادة ثقة النفس عنده، يعني بالاحرى انه يخليه رجل حديد الصلب، واللي يقرب منه ما يسترجي يقرب من يومه رايح. وهذا الاشي اللي اختاره هذا الاب هو الرماية، ويعلمه على اطلاق النار لانه اشي جدا صعب بالنسبة لفتى بعمر 14 عام، واذا تعلموا بهذا الوقت المبكر راح يزيد من قوته ومن شعوره بثقة النفس. ولكن بنفس الوقت هذا الاشي يعتبر تصرف جدا خاطئ، ولقدام راح تعرفوا ليش هذا الاشي يعتبر تصرف خاطئ. المهم قام والد كوستا باصطحاب كوستا الى منطقة مهجورة، وقام بتعليمه على الرماية وعلى عدة جلسات اسبوعية متكررة. كان يعلمه على الرماية بعدة اسلحة، ولكنه ركز على مسدس من عيار 9 ملي. وبعد فترة من الزمن اصبح كوستا بارع جدا في استخدام السلاح واطلاق النار والرماية بشكل عام. اصبح رجل حديد صلب، واللي يقرب منه ما راح يستجي يقرب من يومه رايح، وهو المفروض يعني. طبعا الان اجا وقت الاختبار الحقيقي، وراح يرجع كوستا الى المدرسة وراح يرجع مع الطلاب، وبنشوف ايش راح يسوي. للأسف انه كوستا فهم هذا الموضوع بطريقة جدا خاطئة، فهم الموضوع لدرجة انه بدأ يهدد الطلاب بالقتل. كيف يا مازن؟ كيف يهدد الطلاب بالقتل؟ نعم يا جماعة الخير، قام يهدد الطلاب بالقتل وباستخدام السلاح. يعني خليني أمثل لكم الموضوع بكل بساطة. كان يجي الطالب يتنمر على كوستا، كوستا يقول له يا مرحبا يا مرحبا أنا مستنيك من زمان، شمرت علي؟ طيب والله لا أطخك براسك. هل متوقعين أن الطالب المقابل لكوستا راح يشعر بالخوف يقول لا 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 بالله عليك لا تكسرني لا تطخني؟ لا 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 طبعا لا، و60 لا كمان. صار يضحك ويقول له انت تقتلني؟ انت الطالب الفاشل اللي راح تقتلني؟ لا يا حبيبي ما حذرت، والله انا راح اقتلك. وكوستا يرد عليهم يقول لهم والله راح اقتلكم، وراح يجي يوم راح اقتلكم فيه. وطبعا باقي الطلاب كانوا يسخروا منه يوميا، وكل ما كان يقرب من عندهم كانوا يعطوه صوت اطلاق النار، بيو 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 بيو، يعني تعالوا اقتلنا يلا خلينا نشوف. وفي فيديو الان راح اعرض لكم اياه راح يوثق هذا الاشي بالكامل. زي ما شفتوا يا جماعة الخير، الطلاب قاعدين بيستهزئوا مع كوستا بشكل جدا مبالغ فيه. طنجرة الضغط الخاصة بالأكل إذا بتعرفوها، إذا وضعتها على الغاز لفترة جدا طويلة وخارج الحد المستعمل، تعرفوا إيش راح يصير فيها بالنهاية؟ راح تنفجر. هذا بالضبط اللي صار مع كوستا، تحمل الضغط من هون ومن هون ومن هون ومن هون، ولكن بالنهاية ما راح يتحمل وراح ينفجر. فصارح نفسه وقال له متى أنا راح أضل في هاي الحالة؟ لازم ألاقي حل، والحل الوحيد إني أقتل جميع المتنمرين وأقتل أستاذ التاريخ اللي رفض إنه يساعدني وما أعطاني أي حل أبدا. فعزل نفسه لمدة شهر كامل وبدأ يخطط للجريمة من بدايتها إلى نهايتها. قام كوستا بكتابة جميع أسماء الضحايا على ورقة، وأيضا قام برسم الطريقة اللي راح يدخل فيها إلى المدرسة والطريقة اللي راح يقتل فيها الطلاب. قاعد بيشتغل شغل احترافي وكأنه له 60 سنة بهذا المجال. بس لو تركزوا على الورقة اللي كتب عليها أسماء الضحايا بتلاحظوا إنه في اسم من الأسماء مشخبط عليه، أو بالمعنى الأحرى محذوف هذا الاسم. هذا الاسم كان تابع لأحد الطلاب اللي كان مقرر كوستا إنه يقتلهم، لكن هذا الطالب
توجه إلى كوستا قبل فوات الأوان واعتذر منه عن كافة التصرفات اللي كان يفعلها. متخيلين معاي إنه هذا الطالب لو إنه ما اعتذر كان راح يموت؟ سبحان الله، الله هداه فجأة. هذا الإشي بنفس الوقت ببين إنه كوستا كان يطلب الاحترام فقط لا غير، ما كان يطلب معاملة خاصة أبدا، عاملني كإنسان وإلك كامل الحرية. وبعد شهر كامل من التخطيط لعملية القتل الجماعية، وتحديدا في تاريخ 3/5 واللي كان يوافق يوم الأربعاء، توجه كوستا كيكمانوفيتش إلى مدرسته، وهي مدرسة فلاديسلاف ريبنيكار، عشان يبدأ بتنفيذ جريمته من الألف إلى الياء. وكان بحوزته وقت ذهابه للمدرسة مسدس من عيار 9 ملي، وأيضا مسدس آخر صغير موجود في الحقيبة. ومش بس هيك، بل كان معاه أيضا 4 زجاجات مولوتوف وبعض السكاكين اللي كان حاطها كسلاح احتياطي. دخل باب المدرسة تقريبا في الساعة 8:30 صباحا، وأول ما دخل إلى حرم المدرسة قام حارس الأمن بإيقافه بشكل مباشر، لأنه لاحظ وجود الأسلحة بحوزته. وكان سؤال حارس الأمن: إيش بتسوي هاي الأسلحة برفقة هذا الطالب اللي كان بالصف السابع؟ فحاول هذا الحارس إيقاف كوستا، ولكن للأسف الشديد كوستا قام بإطلاق النار على هذا الحارس ويموت بعدها على الأرض مباشرة. بعدها أكمل طريقه إلى داخل المدرسة، وأول ما دخل إلى المدرسة اتوجه مباشرة إلى فصل التاريخ اللي كان موجود فيه أستاذ التاريخ برفقة الطلاب اللي كانوا يتنمروا على كوستا. تخطيطه للجريمة من شهر كان بسبب هاي النقطة، ألا وهي أنه يتجمع أستاذ التاريخ برفقة الطلاب في نفس الفصل عشان يقدر أنه يدخل ويقتل الجميع براحته. فأول إشي قام بفعله هو إطلاق النار على أستاذ التاريخ، اللي لحسن الحظ أنه ما مات من هاي الإصابة. ولكن للأسف أن كوستا أطلق النار بشراسة على ال8 طلاب الباقيين، اللي كانوا يتكونوا من 7 إناث وذكر واحد، وال8 طلاب هذول ماتوا بشكل مباشر. وواحدة من هذول ال7 طالبات كانت طالبة فرنسية، وكونها طالبة فرنسية هذا الاشي ما منعها من الموت، بل ماتت معاهم مباشرة. ولما أنهى فعلته داخل هذا الصف توجه إلى فصل آخر واطلق النار على بعض الأشخاص المحددين، لكن هذول الأشخاص ما مات ولا واحد منهم، بل أصيبوا بإصابات خفيفة. يعني عدد الإصابات الكل اللي عندنا الآن هو 7 إصابات، إصابة ل6 طلاب، وأيضا إصابة الأستاذ الخاص بمادة التاريخ. وبعد ما انتهى من هاي المجزرة توجه إلى ساحة المدرسة ووقف بنص الساحة واتصل بالشرطة. نعم يا جماعة الخير، ما قاوم أبدا ولا هرب من المكان، بل قام بالاتصال بالشرطة وسلم نفسه بشكل مباشر. والبلاغ اللي وصل الشرطة كان تحديدا في الساعة 8:40 صباحا. وبعد دقائق جدا معدودة وصلت الشرطة إلى المكان وحاصرت المدرسة من كل الاتجاهات، وألقت القبض على كوستا اللي ما كان مبين عليه ولا أي علامة ندم أبدا، بل كان سعيد ووجهه هادئ جدا. وفي هاي الأثناء المدرسة تعبت بأفراد الشرطة ووسائل الإعلام وأيضا الأشخاص اللي كانوا موجودين عشان يطمنوا على أبنائهم. في أحد الآباء اللي ذكر لوسائل الإعلام لاحقا أنه بحدود الساعة 9 كان جالس بمنزله بكل أمان، ولكنه لاحظ وجود عدد من سيارات الشرطة وسيارات الإسعاف اللي كانت موجودة عند باب المدرسة، فشعر بالخوف وقرر أنه ينزل عشان يعرف إيش اللي صاير. لكنه لما وصل لهناك اكتشف أنه كل هاي الأزمة عشان ابنته اللي توفت. وقالت أحد الأمهات أيضا أنه ابنته دخلت في حالة من الصدمة والحزن وأيضا ارتفاع موجات الأدرينالين بسبب المنظر اللي شاهدته. هاي الفتاة الصغيرة شاهدت صديقاتها المقربات بيموتوا أمام أعينها، أشخاص تعدوا 30 و40 عام، وإذا شافوا نقطة دم تلقائيا بيشعروا بالخوف، فما بالك بطفلة ما تجاوزت 12-13 عام تشوف منظر الدم أمامها وتكون الشخص المتوفي أمامها هي صديقتها. منظر وتخيل جدا مرعب يا جماعة الخير. طيب يا مازن، إيش صار بكوستا وأيضا والد كوستا؟ الشرطة قامت باعتقال والد كوستا في أسرع وقت ممكن،
بحكم انه علموا على الاسلحة والرماية في عمر صغير جدا، وهذا الاشي اكيد ممنوع. انت كيف بتعطي سلاح لشخص بعمر 13 عام؟ وايضا الشرطة كان عندها شك انه الوالد كان على علم بجريمة ابنه، اي يعني كان عنده معرفة انه ابنه راح يقوم بقتل هذول المتنمرين. حتى في بعض الاشخاص اللي قالت انه والد الطفل هو اللي امر الابن بقتلهم. موضوع صراحة غريب جدا، واعتقد انه شبه مستحيل، ولكن كل الاحتمالات واردة. اما بالنسبة لكوستا فتم وضعه في مصحة نفسية بحكم انه اشتبهوا فيه انه مريض عقلي، لانه كان يقتل الطلاب وهو مستمتع جدا. وما في اي شخص عاقل بالدنيا ممكن انه يستمتع بالقتل الا الشخص المريض نفسيا. وايضا قام البحث الجنائي باخذ عينة من دم كوستا عشان يقوموا بفحصه في المختبر، ظنا منهم انه كان تحت تأثير الكحول او تحت تأثير المخدرات. متخيلين الموضوع قديش اعطوه ابعاد جدا كبيرة؟ صراحة ما بعرف ايش الحكم اللي ممكن انهم يعطوه لطفل بعمر ال 14 عام، لانه قام بقتل 8 اطفال بنفس عمره، وخصوصا انه طفل بعمر ال 14 عام لا يعاقب ولا يحاكم بصربية ابدا. اذا كان حسن سلوك بعد فترة ممكن انهم يطلعوه، واذا كان لا راح يخلوه لباقي عمره. الله اعلم، صراحة مش عارف ايش اللي راح يعملوه ابدا، لكن انا عارف انه ما راح يكون اشي كويس عليه ابدا، ولا حتى على عائلته وعلى اخوانه ان كان عنده اخوان. هالموضوع راح يساهم بانتشار سمعة عاطلة عليهم في جميع انحاء صربيا. اكتبوا لي رايكم تحت بالتعليقات بكافة تفاصيل القصة، واحكوا لي لو انتم كنتوا المسؤولين عن هاي الحادثة ايش الحكم اللي كنتوا راح تصدروه بحق هاي القضية. انا بالنسبة الي راح ازنه لمدة 6 سنين، واذا كان حسن سلوك راح اطلع منها بكل سهولة. بالنهاية هو طفل كان خلوق ومهذب، ولكنه تعرض لضغوطات جدا كبيرة عشان هيك ارتكب الجريمة. لا تنسوا تضغط زر اللايك على هذا المقطع واشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين. حسابي بالانستغرام وحساباتي بمواقع التواصل الاجتماعي موجودات في أسفل هذا الفيديو. كان معكم مازن الغويري أو ليموفو، ألقاكم في مقطع آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.